السلام عليكم، معكم قناة إسماعيل. عندي هذا الفرن خربان، لو تلاحظوا إنه من هنا منكسر. طبعا هذا المنتج صيني، ولكن أقدر أرد أرجع زي ما كان وأحسن. جبت له قطعة ثانية من السكراب راح أركبها، بس يحتاج إني أقص بعض الأماكن هنا عشان أقدر أركبه ويزبط، لأن هذا المنحنى غير المنحنى هذا، إضافة إلى تحتاج سبانة حاليا، بحيث إنك تقلبها على بطنه وترد تفتحها. المفتاح يكون رقم 10. هذا التعبان فيه كسر، عشان أركب هذا هنا ما أقدر أدخله بسبب هذه الوصلة، ولو جيت أشيل الوصلة هذه ما أقدر أطلع، لازم أفك هذولا، وهذولا ملحومين بشغل شد بلدي يعني نفس الصناعة. فراح أدق دريل هنا ودريل هنا، وأفك هذه الشغلات وأركبها مع بلوت، بحيث بتكون كذا، بيكون الشغل كويس وجدا ممتاز على سبيل المثال. وأقدر أركب الحيشات أو الورق اللي هي هذا الخط وذا الخط. راح أجيب مقص وأقص هنا عشان يركب معاي هنا، ويكون بالضبط نفس الشيء. أوكي، راح أرجع لكم إن شاء الله في الفيديو الثاني. شكرا.